بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني عليك. ايوه الله ايه شيخ محمد ما شاء الله. خلاص المكتوب مبين من عنوانه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. الله يا شيخ محمد. نعم. يعني الله من البداية كده، يعني من البداية. نعم يا محمد. نعم. مهلك علينا. وقال الحمد لله. يا عيني. الحمد لله. الله. الحمد لله. الله. مهلك. الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الله. يا عيني عليك. يا عيني عليك. الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. الله. جل الصانع. شيخ محمد. عجيب. جل الصانع. نعم. هدف هذا جول هذا هدف. جل الصانع. الله عليك. ما شاء الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. يا عيني. الله. نعم. جل الصانع. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت الله. ما شاء الله. قالت نملة. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله. رب أوزعني
أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله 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 الله. نعم. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. الله يا عيني يا عيني. الله عليك. الله الله الله.